مساء الخير، مساء النور. تعطلت عليكم هاد المره باش نحط هاد الفيديو، كانت عندي ظروف. كنرحب بكم وكنرحب بالناس الجداد اللي طافوا عندي في هاد القناه، واللي عجبو هاد الفيديو يدير لايك، واللي جديد يدير ابوني ويضغط على الجرس. اليوم جبت لكم واحد الوصفه خاصه بالناس اللي فيهم الكحه، السعال اللي تيكحبوا بزاف خصوصا في فصل الشتاء. هاد الوصفه هادي تكون من عناصر بسيطه وسهله كيف العاده. كتكون من القرنفل، كلوتشي، غرنفل، مسمار تيقولوا ليه في بعض الدول العربيه، والماء سخون. هاد الوصفه هادي كتحيد داك البرد وديك الكحبه الناشفه، ولكن خاصه بالناس الكبار من 12 عام الفوق. اطفال لا، عندي لهم وصفه اخرى غنديرها ان شاء الله في هذا الاسبوع. كناخذوا قرنفل، كنحيدوا منه داك الرويس، داك اللي تيكون الفوق كنحيدوه كلهم. والقرنفل شحال كناخذوا 10 ديال الحبات، ما كنفوتوهمش حيت سخون. 10 الحبات كنضيفوا عليهم الماء طايب، كنغطيوه كنخليوه حتى للصباح. عاد كناخذوه كنشربوه على الريق، وقبل ما نشربوه كنحركوه ونصفيوه، عاد كنشربوه. وبالصحه والراحه وبالشفاء ان شاء الله، والله يصبحكم على خير.